حبايبي، صباح الخير، شلونكم؟ يا رب تكونون بألف خير. اليوم ولأول مرة رايحة للبصرة، ما تتخيلون ايش قد متحمسة وفرحانة، لأن كلش هواي ردت أروح وما رهمت، سبحان الله. يلا نلتقي هناك إن شاء الله، أريد أشوفكم كلكم. الحمد لله على السلامة، الحمد لله على السلامة، وهلا بيكم بالبصرة. لا، انتم ما تتخيلون انا ايش قد فرحانة. لا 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 لا، كلكم وزيارة البصرة كوم ثاني. هلا بيكم، هلا بيكم بأجواء البصرة. تدرون كم رسالة واصلتني؟ يعني بس هاي المسافة ال4 ساعات، 4 ساعات ونص لحد ما وصلت للبصرة، تدرون كم رسالة وصلتني من أشخاص من البصرة؟ زهراء، عيب تروحين فندق، لازم تجين يمنا، نزعل عليك. الخاطر الله ما تقولوا لي انتم شنو؟ اهل البصرة انتم شنو؟ الرسائل ال direct عندي محترق محترق، ال direct عندي رسائل. حبايبي، الله لا يحرمني منكم. يعني ما تتخيلون انا ايش قد فرحانة اليوم انه انا موجودة بالبصره. هاي اول زيارة الي هنا، مستمتعه جدا. واول شيء شفته بالبصرة هيك مباشرة جينا للكورنيش، يجنن. انا كلش متحمسه، والحلو انه غرفتي مطلة على الكورنيش. راح اصور لكم الاجواء 24 ساعة هنا. انا طبعا ما راح اطول كلش هوايه، بس هاي ال 24 ساعة اللي راح ابقى بيها راح اصور لكم كل شيء، فخليكم وياي حتى اشوفكم هواي اشياء لطيفه.